قوموا يا بني النور لنسبح رب القوات لكي ينعم علينا بخلاص نفوسنا عندما نقف أمامك جسديا. انزع من عقولنا نوم الغفلة، أعطنا يا رب يقظة لكي نفهم كيف نقف أمامك وقت الصلاة، ونرسل لك إلى فوق التمجيد اللائق ونفوز بغفران خطايانا الكثيرة. المجد لك يا محب البشر. أبارك الرب يا عبيد الرب القائمين في بيت الرب في ديار إلهنا. في الليالي ارفعوا أيديكم إلى القدس وباركوا الرب. يبارككم الرب من صهيون الذي خلق السماء والأرض. يا رب كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب ككلمتك أحييني. تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك، لساني ينطق بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة. لتكون يداك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب ونموسك هو تلاوتي. تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك فإني لوصاياك لم أنسى. المجد للآب والابن والروح القدس الآن وكل أوانا وإلى دهر الدهور آمين. المجد للآب والابن والروح القدس منذ الآن وإلى أبد الآباد كلها آمين. المجد لك يا محب البشر الصالح. السلام لأمك العذراء مع جميع قدسيك. المجد لك أيها الثالوث القدوس ارحمنا. فليكم الله وليتبدد جميع أعدائه وليهربوا من قدام وجهه كل مبغضية اسمه القدوس. وأما شعبك فليكن بالبركة ألوف ألوف وربوات ربوات يصنعون إرادتك. يا رب افتح شفتي ولينطق فمي بتسبيحتك. المجد لك يا محب البشر.
عيب في الطريق السالكون في ناموس الرب. طباهم الذين يحفظون شهادته ومن كل قلوبهم يطلبونه لأن صانع الإسم لم يهو أن يسلكوا في سبله. أنت أمرت أن تحفظ وصاياك جدا، فيا ليت تركي تستقيم في حفظ حقوقك. حينئذ لا أخزى إذا تطلعت إلى جميع وصاياك. أشكرك يا رب باستقامة قلبي إذا عرفت أحكام عدلك. حقوقك أحفظ فلا ترفضني إلى الغاية. المجد لك يا محب البشر. لماذا يقوم الشاب طريقه بحفظه أقوالك؟ من كل قلبي طلبتك فلا تبعدني عن وصاياك. أخفيت أقوالك في قلبي لكي لا أخطئ إليك. مبارك أنت يا رب، علمني حقوقك بشفتي. أخبرت بكل أحكامي فمك وفرحت بطريق شهادتك كما بكل غنى. في وصاياك أتأمل وأتفهم في طرقك. بفرائدك ألهج ولا أنسى كلامك. هللويا. كافئ عبدك فأحيا وأحفظ أقوالك. اكشف عن عيني فابصروا عجائب ناموسك. غريب أنا في الأرض فلا تخفي عني وصاياك. اشتاقت نفسي إلى اشتهائي أحكامك في كل حين. إنك انتهرت المتكبرين الملاعين الذين حادوا عن وصاياك. انزع عني العار والخزي فإني لشهادتك ابتغيت. جلس الرؤساء وتقاولوا علي، أما عبدك فكان يهتم بحقوقك لأن شهاداتك هي درسي وحقوقك هي مشورتي. المجد لك يا محب البشر. لصقت بالتراب نفسي فأحيني ككلمتك. أخبرت بطرقك فاستجب لي. علمني حقوقك وطريق عدلك فهمني. فألهبوا في عجائبك ذا
ذبلت نفسي من الحزن فثبتني في أقوالك. طريق الظلم أبعد عني وبناموسك ارحمني، إني اخترت طريق الحق وأحكامك لم أنسى. لصقت بشهادتك يا رب فلا تغزني، في طريق وصاياك سعيت عندما وسعت قلبي. المجد لك يا محب البشر. دع لي يا رب ناموسا في طريق حقوقك فأتبعه كل حين، فهمني فأبحث عن ناموسك وأحفظه بكل قلبي، اهدني في سبيل وصاياك فإني إياها هويت. أمل قلبي إلى شهادتك لا إلى الظلم، أردد عيني لئلا تعاين الأباطيل، وفي سبلك أحيني. ثبت قولك لعبدك في خوفك وانزع عني العار الذي حذرت منه، فإن أحكامك حلوة، قد اشتهيت وصاياك فأحيني بعدل. علي رحمتك يا رب وخلاصك كقولك، فأجيب معايري بكلمة لأني اتكلت على أقوالك. لا تنزع من فمي قول الحق لأني توكلت على أحكامك، وأحفظ شريعتك في كل حين وإلى الأبد وإلى مدى الدهر. كنت أسلك في السعة لأني لوصاياك ابتغيت، وتكلمت بشهادتك قدام الملوك ولم أخزى، ولهبت بوصاياك التي أحببتها جدا، ورفعت يدي إلى وصاياك التي وددتها جدا، وتأملت فرائضا. المجد لك يا محب البشر. اذكر لعبدك كلامك الذي جعلتني عليه أتكل، هذا الذي عزاني في مزلتي، لأن قولك أحياني أن المتكبرين تجاوزوا الناموس إلى الغاية، أما أنا فعن ناموسك لم أمل. تذكرت أحكامك يا رب منذ الدهر،
فتعزيت. الكآبة ملكتني من أجل الخطى الذين تركونا موسى. حقوقك كانت لي مزامير في موضع غربتي، ذكرت في الليل اسمك يا رب وحفظت شريعتك. هذا صار لي لأني طلبت حقوقك. نصيبي أنت يا رب، فقلت أن أحفظ وصاياك. تراضيت وجهك بكل قلبي فارحمني كقولك. تفكرت في طرقك فرددت قدمي إلى شهادتك. أسرعت ولم أتوانى عن حفظ وصاياك. ربطات الخطاط التفتت علي، أما شريعتك فلم أنساها. في نصف الليل نهضت لأشكرك على أحكام عدلك. شريك أنا لكل الذين يخافونك وللحافظين وصاياك. من رحمتك يا رب امتلأت الأرض، فعلمني عدلا. خيرا صنعت مع عبدك يا رب حسب قولك، صلاحا وأدبا ومعرفة علمني. لأني قد صدقت وصاياك قبل أن أزلل، أنا تكسلت والآن حفظت كلامك. صالحون أنت يا رب، فبصلاحك علمني حقوقك. كسر علي ظلم المتكبرين، وأنا بكل قلبي أبحث عن وصاياك. تجبنا مثل اللبن قلوبهم، وأنا لهجت بناموسك. خير لي أنك أذللتني حتى أتعلم حقوقك. ناموس فمك خير لي من ألوف ذهب وفضة. يداك صنعتان وجبلتان، فهمني فأتعلم وصاياك. الذين يخافونك يبصرونني ويفرحون لأني بكلامك وثقت. قد علمت يا رب أن أحكامك عادلة، وبحق أذللتني. فلتأتي علي رحمتك فلتعزيني. نظير قولك لعبدك لتأتي لي رأفتك فأحيا، لأن ناموسك هو درسي.
فليخزى المتكبرون لأنهم خالفوا الشرع علي ظلما وأنا كنت مسابرا على وصاياك ليرجع إلي الذين يتقونك ويعرفون عجائبك وليصر قلبي بالعيب في عدلك لكي لا أغزى. المجد لك يا محب البشر. طاقت نفسي إلى خلاصك وعلى كلامك توكلت، كلت عيناي من النظر إلى أقوالك قائلتين متى تعزيني. صرت مثل زق في جليد ولحقوقك لم أنسى، كم هي أيام عبدك متى تجري لي حكما على الذين يضطهدونني. تكلم معي مخالف الناموس بكلام هزيان، ولكن ليس كناموسك يا رب، لأن كل وصاياك هي حق. وبظلمي طردوني فأعني، كادوا يفنونني من الأرض، أما أنا فلم أترك وصاياك. حسب رحمتك أحيني فأحفظ شهادات فما كان. محب البشر. يا رب كلمتك دائما في السماوات إلى الأبد وإلى جيل فجيل حقك. أسست الأرض فهي ثابتة بأمرك، والنهار أيضا ثابت، لأن كل الأشياء متعبدة لك. ولو لم تكن شريعتك تلاوتي لهلكت حينئذ في مزلتي، إلى الظهر لا أنسى وصاياك، لأنك بها أحييتني يا رب. لك أنا فخلصني يا رب، لأن وصاياك طلبت، إياي أنتظر الخطى ليهلكوني. ولشهادتك فهمت، لكل تمام رأيت منتهى، أما وصاياك فواسعة جدا. المجد لك يا محب البشر. محبوب هو اسمك يا رب، فهو طول النهار تلاوتي. علمتني وصاياك أفضل من أعدائي، لأنها ثابتة إلى الأبد أكثر من الذين يعلمونني. فهمتُ
لأن شهاداتك هي درسي أكثر من الشيوخ فهمت، لأني طلبت وصاياك من كل طريق خبيث منعت رجلي لكي أحفظ كلامك عن أحكامك لم أحد، لأنك وضعت لي ناموسا أن كلماتك حلوة في حلقي أفضل من العسل والشهد في فمي. من وصاياك تفطنت لهذا أبغضت كل طرق الظلم، لأنك وضعت لي ناموسا. المجد لك يا محب البشر. مصباح لرجلي كلامك ونور لسبيلي، حلفت فأقمت على حفظ أحكام عدلك. تزللت جدا إلى الغاية يا رب أحيني كقولك، تعهدات فمي باركها يا رب، وأحكامك علمني نفسي في يدك كل حين، وناموسك لم أنسى أخفى لي الخطاط فخان، ولم أضل عن وصاياك. ورثت شهاداتك إلى الأبد لأنها بهجة قلبي، عطفت قلبي لأصنع برك إلى الأبد من أجل المكافآت. المجد لك يا محب البشر. لمتجاوز الناموس أبغضت، ولناموسك أحببت، لأنك أنت معيني وناصري وعلى كلامك توكلت. ابعدوا عني أيها الأشرار فأفحصوا عن وصايا إلهي، عضدني حسب قولك فأحيا ولا تخيبوا رجائي، أعني فأخلص وأدرس في وصاياك كل حين. رزلت سائر الذين حادوا عن وصاياك، لأن فكرهم ظلم عصاة حسب سائر خطاط الأرض، فلهذا أحببت شهادتك في كل حين. سمروا خوفك في لحمي لأني من أحكامك جاز عدو. المجد لك يا محب البشر. قد أجريت حكما وعدلا فلا تسلمني إلى الذين يظلمونني،
كل عبدك كفيلا في الخير، لئلا يجوز علي المتكبرون. عيناي قد زبلتا من انتظاري خلاصك وقول عدلك، اصنع مع عبدك حساب رحمتك وحقوقك. علمني عبدك أنا فهمني فأعرف شهادتك، إنه وقت يعمل فيه للرب لأنهم قد نقضوا ناموسك. لأجل هذا أحببت وصاياك أفضل من الذهب والجوهر، لأجل هذا بإزاء كل وصاياك تقدمت، وكل طريق ظلم أبغضت. عجيبة هي شهادتك، لذلك حفظتها نفسي. إعلان أقوالك ينير لي ويفهم الأطفال الصغار، فتحت فمي واكتسبت لي روحك، لأني لوصاياك اشتقت. انظر إلي وارحمني كرحمتك للذين يحبون اسمك. قوم خطواتي كقولك، فلا يتسلطوا علي أي اسم. أنقذني من ظلم الناس فأحفظوا وصاياك. أضيء بوجهك على عبدك وعلمني حقوقك. غاصة عيناي في مجاري المياه لأنهم لم يحفظوا ناموسا. وقضاؤك مستقيم، أوصيت كثيرا بالعدل والحق للذين هم شهادتك. غيرة بيتك أكلتني لأن أعدائي نسوا وصاياك. ممحصوا قولك جدا وعبدك أحبه، صغير أنا ومرزول وحقوقك لم أنسى. عدلك حق هو إلى الأبد، وكلامك حق هو ضيق وشدة أدركاني، ووصاياك هي درسي. عادلة هي شهادتك إلى الأبد، فهمني فأحيا. صرخت من كل قلبي فاستجب لي يا رب، إني أبتغي حقوقك. صرخت إليك فخلصني لأحفظ شهادتك. تقدمت قبل الصبح وصرخت، وعلى كلامك توكلت. سبقت عيناي
وقت السحر لألهجوا في جميع أقوالك، فأسمع صوتي يا رب كرحمتك، وبحسب أحكامك أحيني، أقترب بالإسم للذين يطردونني، وعن ناموسك ابتعدوا. قريب أنت يا رب وكل وصاياك حق هي، منذ البدء عرفت من شهادتك أنك إلى الدهر أسستها. المجد لك يا محب البشر، انظر إلى مذلتي وانقذني، فإني لم أنسى ناموسك، احكم لي في دعواي ونجني، من أجل كلامك أحيني. بعيد هو الخلاص عن الخطى، لأنهم لم يطلبوا حقوقك. رأفتك كثيرة جدا يا رب، حسب أحكامك أحيني. كثيرون هم الذين يضطهدونني ويحزنونني، وعن شهادتك لم أجنح. رأيت الذين لا يفهمون فاكتئبت، لأنهم لأقوالك لم يحفظوا. انظر يا رب فإني أحببت وصاياك، وبرحمتك يا رب أحيني. بدء كلامك حق وإلى الأبد كل أحكامي عدلك. المجد لك يا محب البشر. الرؤساء اضطهدوني بلا سبب، ومن أقوالك جزع قلبي. أبتهج أنا بكلامك كمن وجد غنائم كثيرة. أبغضت الظلم ورزلته، أما ناموسك فأحببته. سبع مرات في النهار سبحتك، على أحكام عدلك، فليكن سلام عظيم للذين يحبون اسمك، وليس لهم شك. توقعت خلاصك يا رب، ووصاياك حفظتها، حفظت نفسي شهادتك. حفظت وصاياك وشهادتك وكل تركي أمامك يا رب. المجد لك يا محب البشر. فليد توسلي قدامك يا رب، كقولك فهمني، فلتدخل طلبتي إلى حضرتك يا رب. ككلمتك أحيني، تفيض شفتاي الصبح إذ ما علمتني حقوقك.
لساني يجيب بأقوالك لأن جميع وصاياك عادلة، لتكون يدك لخلاصي لأني اشتهيت وصاياك، اشتقت إلى خلاصك يا رب، وناموسك هو تلاوتي، تحيا نفسي وتسبحك وأحكامك تعينني. ضللت مثل الخروف الضال فاطلب عبدك، فإني لوصاياك لم أنسى. المجد لك يا محب البشر. نسأل ونتضرع إليك أيها السيد الله الأب ضابط الكون والابن الوحيد القدوس خالق الكل ومدبرهم والروح القدس المحيي الثالوث المقدس الذي تكسو له كل ركبة ما في السماوات وما في الأرض. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا من أجل السلام العالية وتآلف سائر البيع التي في العالم والأديرة والمجامع المقدسة والسكان فيها والقيام بأحوالها. يا الله تحنن على خليقتك ونجها من كل سوء. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من بقدرته دبر حياة الإنسان قبل خلقته وصنع له الموجودات بحكمته وزين السماء بالنجوم والأرض بالنباتات والأشجار والقروم والأودية بالعشب والزهري، أنت الآن يا ملكنا اقبل طلبات عبيدك الواقفين بين يديك القائلين. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا الله العظيم القدوس الذي خلق الإنسان على صورته ومثاله وجعل فيه نفسا حيا عاقلة ناطقة، ارحم يا رب جبلتك التي خلقتها وتحنن عليها وأرسل علينا رحمتك من علو قدسك ومسكنك المستعين. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من خلصت عبدك نوح ونجيته من الطوفان هو وبني ونساءهم وأيضا الحيوانات الطاهرة والغير الطاهرة لأجل تجديد الأرض مرة أخرى. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الباري رازق الكل، نجي شعبك من طوفان بحر العالم الزائل وارفع عنهم كل مكروه وكل الحيوانات أيضا وسائر الطيور، أعطيها قوتها
لأنك تعطي للدواب رزقاً ولفراخ الغربان قوتاً. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا من ضيف عند إبراهيم رئيس الآباء واتك على مائدته وبارك في زرعه. أنت الآن يا ملكنا اقبل طلبة عبيدك وكهنتك الواقفين بين يديك، وترأف على العالم وخلص شعبك من كل شدة وحل فيهم وسر بينهم. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا، نطلب إليك يا رب لكي تحرسنا من جميع الشرور، وترأف على خليقتك وجميع شعبك، لأن أعين الكل تترجاك، وأعطيهم طعامهم في حينه. يا مغذي كل ذي جسد، يا عونا من لا عونا له، يا رجاء من لا رجاء له. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الناظر إلى المتواضعين بعين عنايتك التي لا تغفل، وخلصت يوسف من امرأة سيده وجعلته ملكا على مصر وأحوالها، وأجزيت عليه أيام الشدة، فأتي إليه إخوته وأبوه يعقوب وسجدوا بين يديه، وأخذوا منه حنطة لقوت بنيهم ومواشيهم. نحن الجميع أيضا نخضع لك برؤوسنا ونسجد بين يديك ونشكرك يا خالقنا ورازقنا على هذا الحال وفي كل حال ومن أجل سائر الأحوال. ونجنا يا الله من كل شدة، نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها الإله، كلمة الآب الفاعل في الناموس والأنبياء والعهد القديم ومكملهم، خلص شعبك من كل ضيقة ودبر حياتهم كحسب إرادتك الصالحة، وارفع عنا كل القحط والبلية. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. يا من قبلت طلبة إلي تثبيتي عندما أمطرت السماوات وأنبتت الأرض، وباركت في كيلة الدقيق وقست الزيت في بيت الأرملة، اقبال طلبة شعبك بصلوات قديسيك وأنبيائك الأطهار. نسألك يا رب اسمعنا ورحمنا. يا الله ترأف على العالم بعين الرحمة والرأفة، وبارك في كل غلاتهم ومخازنهم وفي القليل الذي عندهم، واصعد مياه الأنهار كمقدارها، وهب اعتدالا للأهوياء
ونيل مصر باركوا في هذا العام وكل عام وفرح وجه الأرض وعلنا نحن البشر نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا من قبلت توبة أهل نينوى عندما صام الجميع وقبلت إليك اعترافا لص على الصليب هكذا نحن جعلنا مستحقين لرضاك وتحنناك لندعوك قائلين اذكرنا يا رب إذا جئنا في ملكوتك واقبل توبة عبيدك وصومهم وصلواتهم وقرابينهم المرفوعة على مذابحك المقدسة بخورا طيبا وارحمهم نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا أيها المدبر القوي المؤدب الشافي طبيب الأرواح والأجساد الذي امتحن عبده أيوب وشفى من بلاياه ورد عليه ما فقد منه أزيد مما كان ارحم شعبك وخلصه من جميع البلايا والمحن والتجارب والشدائد يا ناصر جميع المتوكلين عليك نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا أيها المسيح إلهنا كلمة الآب الذي عاهد تلاميذه الأطهار وغسل أقدامهم واجعلهم رؤساء المؤمنين ومنارا للدين وأشبع بهم النفوس الجائعة وعلمهم الصلاة قائلين أبانا الذي في السماوات لا تدخلنا التجارب لكن نجينا من الشرير نسألك يا رب اسمعنا ورحمنا يا صانع العجائب والمعجزات ومن أشبع الألوف من الخمس خبزات وأقام الأموات وبارك في العرس بقانا الجليل الآن أيها السيد بارك لعبيدك في خبزهم وزيتهم وزرعهم ونخلهم ومتاجرهم وصنائعهم ومباشراتهم نسألك يا رب اسمعنا ورحمنا خلص شعبك وحوط بهم من كل ناحية بإشارة صليبك المحيي وإرفع شأن المسيحيين في المسكونة كلها وحنن عليهم قلوب المتولين عليهم وعطف قلوبهم على إخواتنا المساكين بالإحسان وابعد عنهم كل مكروه نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا يا رب يا من ترك لنا عهده القدوس جسده ودمه حاضرا عندنا كل يوم على المسبح
خبزا وخمرا بحلول روح قدسي، وأوصانا قائلا اصنعوا لذكري. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المسيح إلهنا، ارحم شعبك وخليفة رسلك، وأعطي بركة لثمرات الأرض، وابهك قلب الإنسان بكثرة ثمرات القمح والخمر والزيت. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أيها المولود من الآب الذي تجسد من البكر العذراء البتول مريم في آخر الأيام، الذي قال لتلاميذه القديسين امضوا وتلمزوا كل الأمم وعمدوهم وعلموهم جميع ما أوصيتكم به، هو ذا أنا معكم كل الأيام وإلى انقضاء العالم. كن أيضا مع شعبك الصارخين إليك قائلين نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. غافر الخطايا ومانح العطايا، اغفر خطايا شعبك وطهرهم من كل دناس، واغسلهم من كل غش، وابعد عنهم اليمين الحانسة وكل حسد وكل نميمة، وانزع من قلوبهم الفكر الرديء والوسواس وكل الشكوك والكبرياء وكل قساوة وتجبر. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا. أنت يا سور خلاصنا، يا والدة الإله الحصن المنيع الغير الواقع، إليك نسأل مشورة المعاندين لنا أبطلين، وحزن عبيدك إلى فرح ردي، ولمدينة نصوني وعن الملوك الأرثوذكسيين حاربي، وعن سلامة العالم والبيع اشفعي. نسألك يا رب اسمعنا وارحمنا.